Alors aujourd'hui on va parler de أنتيغون. سنتحدث عن مؤلف أنتيغون المقرر للسنة الأولى بكالوريا في الامتحان الجهوي الموحد. إذن تاريخ الكتابة 1942، لا دات دو بوبليكاسيون تاريخ النشر 1946، تاريخ التقديم 1944، لانتيكيتي غريك يعني هي من العصور القديمة الإغريقية، لو كونتكست هيستوريك السياق التاريخي الاستعمار الألماني لليونان، أماكن أو مكان الأحداث أو أين دارت أحداث هذه المسرحية، لو بالي دو كريون تيب لا غريس في قصر كريون بمدينة تيب في اليونان. دونك أنتيغون مؤلفها هو جون أنوي. هو تعريفه أو ترجمة لهذا الكاتب، هو كاتب مسرحي دراماتورج فرنسي ني أو 1910، وكاتب مسرحي فرنسي ولد سنة 1910 ببوردو en France بفرنسا. décédé en 1987 وتوفي سنة 1987 à لوزان en Suisse، بلوزان بدولة سويسرا. 3 مؤلفات للكاتب: لا غروت المغارة، لو بال دي فولور، مهرجان السراق، الويت، البومة. نوع المؤلف: بياس دو تياتر نص مسرحي، تراجيدي موديرن التراجيديا المعاصرة. ليزانديس إشارة المؤلف، ديالوغ، ريبليك، ديداكسالي، écrite en prose، long courant et familier، حوار، ردود ومقاطع. ديداكسالي توجيهات المؤلف، écrite en prose كتبت نثرا، long courant et familier اللغة المستعملة في المؤلف، اللغة العادية واللغة التي نستعملها بين أفراد العائلة مثلا أو في المجتمع. إلى أي تيار تنتمي؟ إلى أي تيار أدبي تنتمي؟ فهي تنتمي إلى المسرح بعد الحرب العالمية الثانية، المسرح العبثي. بالنسبة لنوعية اللغة المستعملة، قلنا كورون، فاميليي، فولغار. كورون يعني اللغة المتداولة، فاميليي يعني اللغة التي اعتدنا على استعمالها، فولغار عامي. الشخصية البارزة في هذا النص المسرحي أنتيغون. 5 شخصيات أساسية في هذا النص المسرحي: كريون، إسمين، إيمون، لانوريس، لي غارد. بالنسبة للنصوص المتداولة أو الغالبة على هذا المؤلف، هذا النص المسرحي، هناك نصوص أرغيمونتاتيف يعني نصوص دلالية تعتمد على البراهين، وكذلك النصوص الحكائية ناراتيف. ثم هناك les principaux registres utilisés: tragique، pathétique، comique. هناك تراجيك يعني الدرامية، النصوص الدرامية أو التعابير الدرامية، التعابير التي تثير الشفقة، ثم التعابير الهزلية. Le nombre de chapitres, alors il n'y en a pas parce que c'est une scène théâtrale. nombre de scènes 22 scènes، 22 مقطع مسرحي. في هذه الفقرة تحدث الكاتب جون أنوي عن ما كان يقصده من كتابة هذا النص المسرحي، فقال: Antigone de Sophocle, que je connaissais par cœur depuis toujours, a été un choc soudain pour moi pendant la guerre. Je l'ai réécrit à ma façon avec la résonance de la tragédie que nous étions alors en train de vivre. قال بأنه كان يعي تمام الوعي أنه كان يكتب اتجاها جديدا من المسرح الذي عاش فيه آلاما عديدة بعد الحرب العالمية الثانية.
بعض المواضيع التي تطرحها مسرحية أنتيغون والتي يمكن أن تطرح في الامتحان كأسئلة في الإنشاء: la solitude, l'enfance, la révolte, l'insoumission, le devoir, le pouvoir, la mort, la vie. La solitude الوحدة، l'enfance الطفولة، la révolte الثورة، l'insoumission اللاخضوع، le devoir الواجب، le pouvoir القدرة، la mort الموت، la vie العكس ديال la mort وهو الحياة. Maintenant, allons au résumé de l'œuvre. إذن لنصل إلى تلخيص المؤلف أو النص المسرحي. إذن après la mort d'Oedipe et ses deux fils، بعد وفاة أوديب وأولاده الاثنين أو ولداه الاثنين، إتيوكل et بولينيس، l'oncle maternel العم من الأم أو الخال كريون، اسمه كريون est devenu roi de Thèbes، أصبح ملكا لمدينة تيب أو بلدة تيب. Il a décidé un bon enterrement pour إتيوكل، قرر أن يقوم بمراسيم دفن ممتازة لإتيوكل، ولكن il a laissé، لكنه ترك بولينيس sans enterrement، لكنه ترك بولينيس بدون دفن. Il a même ajouté dans un décret royal que، ولكنه أضاف أيضا في مرسوم ملكي، ماذا أضاف فيه؟ quiconque osera enterrer le cadavre de Polynice sera impitoyablement puni de mort. أي شخص تجرأ على دفن بولينيس سيتعرض للإعدام، la punition de mort، الإعدام. Face à cela، لمواجهة ذلك، أنتيغون défie ce décret royal، رفع التحدي هذا المرسوم الملكي، il se dresse contre tous، وقاومت كل شيء وواجهت الكل pour réaliser son projet، لتحقق مشروعها. ما هو مشروعها؟ l'enterrement du cadavre de son frère بولينيس، وهو دفن أحسن دفن لجثة أخيها بولينيس. لكن حراس عمها كريون أوقفوها après son arrestation par les gardes. son oncle، بعد توقيفها من طرف حراس عمها le roi كريون، الملك كريون، a voulu la sauver، أراد أن ينقذها، mais il a refusé، لكنها رفضت tout mensonge et tout compromis، لكنها رفضت أي كذب أو أي تلفيق أو تزوير للأحداث. malgré les supplications de إسمين et de إيمون، رغم توددات إسمين وإيمون، كريون était obligé de l'exécuter à mort، لكن كريون قرر أن يعاقبها ويحكم عليها بالإعدام. pour Antigone، بالنسبة لأنتيغون، l'enterrement du cadavre de Polynice est un devoir fraternel. بالنسبة لأنتيغون، دفن جثة أخيها بولينيس واجبا أخويا، et un droit humain، وكذلك حق إنساني. c'est pour cela، لهذا، qu'elle veut le réaliser même si cela lui coûtera sa vie. لهذا قررت أن تحقق هذا الهدف، هذا المشروع، ولو كلفها ذلك حياتها أو دفنها أو قتلها. فأنتيغون إذن نموذج للتحدي
لتحقيق الأهداف، فهي إنسان حاول تحقيق أهدافه ولو أدى ذلك إلى قتله أو تعريضه للسجن.